Et voilà البنات، انا جبت لكم اللوينات ديال اللبسه اللي دازت في الفيديو اللي قبل. البنات اللي طلبوا مني اللوينات ديالها، كملوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا اللوينات ديالها. كما كتشوفوا، اللبسه شي حاجة غزاله، شي حاجة هماويه. التويب ديالها دارج على الموضة دابا، فيها الخدمة متقونه، خياطة بالسفيفه وعقيدات، عقيدات بلديين. السفيفه داخل فيها اللوين ديال اللبسه، au même temps فيها الصم الحر، شي حاجة ممتازة كما كتشوفوا. كنتمنى تكون عجباتكم اللبسه، واللي عجباتها اتصل بيا في الخاص ولا الواتساب، مرحبا والف مرحبا. هالوين الاخر شي حاجة رائعه. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، تشوفوه مشاهده كاملة الا حبيتو، جات على خاطركم، وقليب وتعليق وحفظ. شكرا لهلا يخطيكم الحباب.